زفرة ولا زفرت اكتر؟ ده هي كده زفرت اكتر يا عمرو. لا انا مش هجرب زفرة. الراجل اللي اتفق في جميع مطاعم مصر فتح مطعم، الاكل بتاعه يبقى عامل ازاي؟ ما تيجي نجربه. شورت لبس بقى لو كويسه بصراحه يبقى المكان كله كويس، لان دي اهم حاجه بالنسبه لي انا. المفروض ديت بتتحط في السموكر 24 ساعه تسويه، وبتستوي على البخار بس ديت بقى ناشفه، يعني ما فيش فيها نسبه فات زي دي. انا عجباني دي عشان فيها حته فات. هل يا ترى يبقى حلو ولا زفر؟ لا انا مش هجرب. زفره قوي قوي قوي. عملناها قبلك يا حاج، احنا بعنا الطريق ده كله. بس زفره. دول طب دوق انت كده. انت عارف مفيش حاجه بتعجبني. طعمها حلو. انا عاوز اسود كده بقى. ودي يا باشا. بصوا بقى احنا هندوق حته من الشورت لبس كده بالعسل. هتفرق معاك زفرة ولا زفرت اكتر؟ ده هي كده زفرت اكتر يا عمرو. انت حطيت العسل بايدك، هي زفرت اكتر. العيب في ايده هو يا جدعان على فكره. ايوه صح. الاكل مش بايظ. واللي جرب يقول لنا ايه رايه، واللي لسه هيجي يجرب ويقول لنا ايه رايه. وجالنا الشيك. انا مش هشوفه، انا هخليكم انتوا تشوفوه الاول.